الأخير. اليوم كيفاش جاتك الفكرة باش تبعث الجامعة الخاصة هذه؟ شكرا بارك الله فيك. فكرة بعث الجامعة الحقيقة ترجع لسنوات عديدة. بصفتي أستاذ في التعليم العالي العمومي، وجاتنا فكرة مع بعض الزملاء الأساتذة باش نساهموا في دعم التكوين الجامعي، وخاصة جلب طلبة من عدة بلدان خاصة من أفريقيا اللي معناتها هم مهتمين بالجودة في تونس، وحبينا معناتها نعمل اختصاص يكون مطلوب في هذا من البلدان هذه، وخاصة في ميدان كالمالية والاقتصاد وفي المانجمنت بصفة عامة، وخاصة قاعدين نعتمدوا على الكفاءة، وخاصة البرامج ونوعية البرامج. في السنوات الأخيرة التكوين البيداغوجي تبدل، ما عادش كما قبل، ولا معناتها طريقة تبدلت. لازم الطالب كي يجي يلقى طريقة أخرى تخليه معناتها يحب القراية ويحب التكوين، مش تعبير مخه الأرضية الملائمة. الأرضية وطريقة التكوين معناتها تكون التكوين اللي ينجم يسهل له غدوة باش يمشي يخدم في الشركات. لازم مش يكون تكوين معناتها تيوريك، لازم شوية براتيك. واحنا الطلبة نتاعنا مش نكونوهم في الشركات، واللي يكونوا فيهم مش أساتذة جامعيين فقط، بل كوادر من المؤسسات اللي يجيبوا لهم مش يجيبوا لهم الامور التطبيقيه ويخلوهم معناتها غدوه يلقاو خدمه في الشركات ومطابقه معناتها لتطلبات الشغل. سي محمد طاهر، اهداف الجامعه نتاعكم والاختصاصات المتواجده فيها؟ الاهداف هو التكوين في الجامعات العمومية. معناتها الجودة نقصت شوية، نحبوا احنا نساهموا في إرجاع هذه الجودة. احنا التكوين الجامعي في تونس كان معناتها أحسن من توا. الاختصاص نتاعنا هو باش نرجعوا المكانة نتاع التعليم العالي بالكفاءة نتاع الأساتذة نتاعنا، بتكوين معناتها طلبة غدوة في يكونوا معناتها متكونين على معناتها بصفة جدية أكثر ما موجودة. الاختصاصات نحاولوا باش نواكبوا تطلبات السوق، والشيء اللي خلانا معناتها نتعاقدوا مع مؤسسات بنكية وخاصة مع معناتها جمعيات مهنية اللي هما بيتهم يبعثوا لنا الكوادر نتاعهم باش نكونوهم حسب ما هم يحبوا. هما كيما لاكارت، هما يطلبوا يقولوا راهو احنا نحبوا نكونوا في الميدان هذا الكوادر نتاعنا، واحنا نكونوهم حسب ما هما يطلبوا. معناتها نحن نحاولوا نصادبت للطلبات هذه المؤسسات. اليوم ثم اقبال سي محمد طاهر من الطلبه الافارقه والاجانب على الجامعه نتاعكم؟ احنا تكوننا عندنا 3 سنوات، لكن الفكره كانت منذ 10 سنوات. حضرنا الارضيه، وخاصه تم برشا اتفاقيات مع جامعات فرنسيه اللي هما يساهموا معنا في اعداد البرامج، وهذاك اش خلى
الجامعه بتاعنا مطلوبه توصلنا في عامين في 3 سنين الى من تعدينا من 50 طالب ل 100 طالب الى 200 طالب بعد 3 سنوات، وهذا رقم معناتها قياسي. واحنا معروفين ما نعملوش برشا بيبليسيتي، لكن الطالب نتاعنا والاستاذ نتاعنا هو اللي يبلغ الجوده نتاعنا مكانتنا الحمد لله. وعندنا معناتها من جميع البلدان الافريقيه طلبه ويتخرجوا خرجنا في الماستر في الماجستير في في الماليه وفي المانجمنت وفي السيستم دانفورماسيون. تويك عندنا 50 طالب قاعدين يتربصوا في الشركات في فرنسا في افريقيا ايضا. بعثنا لانجلترا زاد طلبه لمده 6 أشهر باش يتكونوا في يكتشفوا الميدان تاع العملي في هذه الشركات. خاصة أبرز الاتفاقيات اللي عملناها مع الانتاك تاع فرنسا لتكوين طلبة دبلومات في الاكسبرتيز كونتابل. تعرف السوق تاع الاكسبرتيز كونتابل في تونس مسكر شوي. آخر مرة نشكر 12 طالب في الريفيزيون باش يولوا خبراء في المالي في خبراء معناتها في ليكسبير كونتابل في المحاسبة. احنا متعاقدين مع أكبر كلية في فرنسا وخذينا معناتها سكونابيل كو ديبلوماسيون في السيسيا في التدقيق والمحاسبة باش الطلبة نتاعنا يمشوا ويعدوا امتحان آخر في فرنسا وياخذوا الاكسبرتيز كونتابل من الدولة الفرنسية. وهذا معناتها شيء كبير والحقيقة نجاح كبير قاعد يقع، وعندنا تسجيل ما يقرب على 50 طالب السنة القادمة إن شاء الله في الاكسبرتيز كونتابل مع الفرنسيس. هذايا زاد خلانا الاسم نتاعنا احنا لي تونس ماشي في الريزو تاع لي دو فرانس، ثم 32 لي في فرنسا. احنا لي تونس مش يولي من جمله لي زي المعهد العالي الخاص لاداره المؤسسات الانستيتيو دادمينستراسيون دي زونتربريز دو تونس، معناتها ولا معروف في فرنسا، وثم تبادل بين لي زي تاع فرنسا ولي دو تونس في الطلبه وفي الاساتذه، ولت عندنا معناتها سمعه الحمد لله اللي تشرف تونس وتشرف في الاقتصاد التونسي قدوه باش الناس كي تخدم يلقاو معناتها كوادر كفؤين في هذا المجالات. عندنا في الاسيرونس ماستر هذا عندنا معناتها مازلنا ان شاء الله قاعدين نشوفوا مجالات اللي تتناسب مع نوعيه الطلبه. ثم نسبه النجاح كبيره. نسبه النجاح احنا بصراحه اللي يحب يحب يخدم يجينا. احنا تعرف التعليم الخاص فيه نوعين، اما ينجح ولا ما ينجحش. التعليم العمومي ينجح متوسط. هنا اما الجامعه تكون عندها سمعه اللي تخلي الطالب اللي يجي يعرف روحه، لكن ما يخدمش ما ينجحش. كان يحب زاد يمشي الجامعه اللي يحب ينجح فيها يمشي. احنا اللي جونا يعرف روحه كي يخدم ينجح، اما ما يخدمش ما ينجحش. شنو معناتها احنا هنايك نطبقوا في دي كريتير معناتها اللي معناتها ما يخرجش بدبلوم، يخرج بتكوين يعرفوه الطلبه بتاعنا. وهذاك علاش احنا ما نعملوش بيبليسيتي. اولادنا هم اللي يجيبوا الطلبه اللي مش يجوا من بعدهم ويقولوا لهم تحبوا تنجحوا تحبوا تعملوا تكوين باهي امشوا لي تونس. هذه معناتها احنا الخاصيه بتاعنا هي الجوده واعداء الطلبه
متكونين على احسن ما يرام، وكي يجوا مش باش ياخذوا ديبلوم، نتابعوهم اللي ما يغيب نعلموه في افريقيا ولا في تونس ولا في بقيه الدول الافريقيه. نشوفوا شنو مشاكل، نعاونوه في باش ياخذ الاوراق نتاعو، خاطر محتاج من الحوايج اللي تعطل التعليم الخاص باش يتكون هالوثائق اللي معطله، خاصه بطاقه الكارسيجون الإقامة تعطل برشا، وتخلي المغرب يخلي الطلبه نتاع البلدان الافريقيه الشقيقه يمشوا للمغرب على التعقيدات وعلى اللي قاعد تصير، وان شاء الله الحكومه ماشيه باش تسهل الامور هذه باش عدد الطلبه الافريقيين تقلص ونجبر الامور هذه. المغرب خارجين شغل كبير ومش ان شاء الله احنا نسهلوا لهم الطلبه هذوما، خاطر هما يسووا ديزرفيتي عندنا ولادنا، لازمنا احنا قاعدين نشوفوا لهم نحلوا لهم المشاكل دي ومشاكل السكنه إحاطة كبيرة باش نسهلوا لهم الإقامة ونسهلوا لهم الميدان باش ينجموا يتعلموا ويكونوا في أحسن ظروف. اليوم زعما يعني نجموا نشوفوا الجامعة نتاعك تحت المراتب العالمية دي. هو ثم سكون لاكريديتاسيون، هذوما احنا باش نمشوا في المدينه دي باش تولي الجامعات تكون عندها لا كلاسيفيكاسيون، تكون هنا المرتبه، ما عندناش ترتيب احنا عالمي خلصوش، اما عاودوا انتم عندنا خاصيه اخرى، نعملوا لهم تكوين مجانا في الفرنسيه تاعت اللغه الكوميونيكاسيون نقصت حسنا، نعملوا تكوين في الانجليزيه مجانا يوم السبت، تعاقدين مع الانستيتيو فرونسي دو تونيزي باش يعدوا الدالف باش غدوه يخرج بديبلوم تاع تونسي تاع تونس تاع اليو مع ديبلوم الدالف ديبلوم اخر من الانستيتيو باش يقبلوه، باش الشركه تقول لك هذا عنده ديبلوم في الماليه ولا في الاسيرونس ولا في ميدان اخرى ولا في المحاسبه، لكن عنده ديبلوم زاد اخر في اللغه، دونك نكونه هنا في اللغه ويمشوا على التيست وياخذوا الدبلوم هذا اللي يخليهم غدوه يتقبلوا بصفه معناتها مريحه في الشركات. سي محمد طاهر، ما عندكمش صعوبات معناها؟ الحقيقه هو الصعوبات تعترضنا هي اعتبرها هو الطلبه بتاعنا الاجانب اللي مش اجانب يسموا الطلبه بتاعنا اللي في البطاقات اللي يسهلوا باش يجوا لتونس نسهلوا لهم، خاطر بدهم يجيبوا في العمر. بس مع وزاره الخارجيه والحكومه عملنا مكاتب، وزاره التعليم العالي هي طلبت منا زاد وزاره التعليم العالي مشكوره، قلت لنا شنو المشاكل، بعثنا لهم حابين نحسهم وقاعدين ماشيين ان شاء الله باش يسهل. هذه ما عندناش الحقيقه الصعوبات، واحنا وزاره التعليم العالي ولات تتفقد تجي، واحنا نحبوهم يجوا يشوفوا باش يتفقدوا، يشوفوا الامتحانات كيفاش تصير، يشوفوا الانتدابات، يشوفوا برشا، خاطر كل حاجه تنجم تلعب بها الا التكوين نتاع الطالب، تكوين التلميذ. كاد المعلم ان يكون رسولا، معناتها تنجم كل شيء تلعب به الا التكوين، ما يلزموش يكون كوميرس، احنا ما نلوجوش، حتى الاسعار نتاعنا مش كبيره، واحنا اللي ما عندوش ما خلصش ما نمنعوش باش يعدي الامتحان، مش كما نقولوا لا مادام ما نجمش يخلص لازم يكمل الدبلوم تاعو. دونك سي با دي كوميرس، سي نوبل. التعليم العالي ولا التعليم الابتدائي سي اونكور على نوبليس، دونك نتبعه، واحسن قلت لك كوميونيكاسيون واحسن
حاجه يبلغها الانسان على هذه المؤسسه، اسال الطالب واسال الاستاذ واسال ساده الناس اللي يخدموا معنا، عندنا حقيقه اداريين معنا دكاتره ولا في الادارات اللي معناتها قاعدين يتلهوا بالطلبه مشاكلهم، فهمتني، ويعتنوا بهم. واحنا الاساتذه ما تغيبش، كي يغيب يلزموا يعلم، مش كما سامحني في العمومي. انا استاذ في التعليم العالي العمومي كنت غيابات ما تنجمش. انا كنت شيف دي ديبارتمون، ما نجمش انا انتدب استاذ ولا نقول هذا ما يقضيش في الديبارتمون تاعي. علاش؟ خاطر مبعوث من الوزاره، هذاك لازم يخدم. هنا لا، هنا عنده ايفالياسيون تتعمل من طرف الطالب كما في امريكا، كما في انجلترا، كما في كندا، نعملوا له ايفالياسيون بار ليتيديون كل اخر سداسي. العام الجاي اما نقبلوه ولا ما نقبلوش. هذه معناتها من الامور اللي احنا نعطيها قيمه باش الدبلوم يكون عنده كريديبيليتي. هذا الاوبجيكتيف نتاعنا، وان شاء الله الحمد لله موصلين في ان شاء الله بالتوفيق. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحه لاهتمامكم بهذا الميدان اللي معناتها هو اللي هاز تونس، هو التعليم العالي والتعليم الابتدائي، وبارك الله فيكم على شكرا. تعطينا بسطة على الجامعة اللي تدرس فيها. Bonjour, David Yaoui Bogler, président des étudiants de l'IAE Tunis, finissant en Master 2 Management. Donc je suis à l'IAE Tunis depuis 2 ans. C'est une école que je peux recommander à tout le monde parce que au niveau du sérieux, de la qualité de l'enseignement, la vision que le président fondateur de cet établissement a pour son établissement est vraiment une vision à encourager parce que ce sont des écoles qui nous manquent aujourd'hui, l'école où il y a du sérieux dans la qualité de l'enseignement, l'école où il y a du sérieux dans la manière de transmettre le message. Vraiment moi, personnellement, je suis satisfait et celui qui veut découvrir une autre façon d'apprendre peut venir à l'IAE Tunis. Donc c'est le message que j'ai à faire passer. Et maintenant, au niveau extrascolaire, la façon dont l'IAE Tunis accompagne les étudiants dans leurs projets personnels. Moi, par exemple, avec l'IAE Tunis, j'ai eu l'occasion, pendant les vacances, de faire une journée ouest-africaine pour une campagne de promotion pour l'IAE Tunis. Et là, j'ai aussi une proposition pour pouvoir intégrer le staff de l'IAE Tunis à la fin de mes études pour enseigner. Donc c'est quelque chose de vraiment intéressant, à part le fait d'avoir l'universitaire, il y a derrière aussi l'extra-universitaire, il y a l'accompagnement qui suit et ça c'est vraiment important. Et là surtout la taille humaine de l'entreprise qu'est l'IAE Tunis fait qu'on peut suivre chaque étudiant au cas par cas. Et ça, c'est vraiment important. On n'a pas 1500 étudiants, donc là, on peut se focaliser sur les étudiants qu'on a, les accompagner le jour, pour avoir une réussite au maximum pour eux. Donc c'est le message global que j'aimerais faire passer. Merci beaucoup. سي سامي مرحبا بك يا رجل الوطن. لاحظنا وجودك اليوم في الجامعة الخاصة اللي هي وعودتك للدراسة مجددا. تعطينا أول حاجة أنا مرحبا بك أنت في الجامعة، كنت أتمنى بالحق تشوف اليوم شفت. أنا طالب في الجامعة الخاصة هذه، رحلة عودة بعد 25 سنة من قطاع الدراسة، بعد ما تأكدت بعد اقتناع بأنها الجامعة الخاصة باش تساهم أول حاجة في مزيد تكوين، لأنها تركز خاصة على التكوين، ونحن كهيكل مهني بعد عدة اجتماعات مع الزملاء وبعد المتطلبات السوق العالمية اللي أصبحت الآن نادي أهمية الإنسان يكون معناها يكون مواكب العصر خاصة في الجانب المحاسب والجانب الدراسي، وبعد المطالب تاع البنك الدولي والمنظمات العملية بأهمية إعادة
وتصحيح المعايير المحاسبيه المعتمده. وبعد خاصه الاجتماع حتى مع وزير الماليه اللي اكد على ذلك واعطانا معناها هذه معناها فرصه حتى لافريل. اقتنعنا، عملنا اتفاقيه مع الجامعه الخاصه اللي لقينا بصراحه عدنا من نقطه الصفر، عدنا للدراسه، لقينا اداره تسعى الى التفاعل معنا وتسعى الى الاحاطه معنا وتسعى الى تقديم افضل التكوين عن طريق اساتذه اكفاء واساتذه قادرين على يبلغوا المعلومه، خاصه اللي نحن الانقطاع هذا يمكن اثر حتى على مدى قابليتنا. لقينا اداره ساعيه كل الاساليب اللي هي تقدم لنا معلومه صحيحه ومعلومه زاده مواكبه للعصر. لقينا قبال كبير من الزملاء اللي هم المحاسبين ومراقبين المحاسبات اللي الناس كل عندها رغبه في العوده هذه اللي مكنتنا منها ليكول. الشعار نتاعهم كان مختلف بصراحه على الشعارات اللي كنا نسمعوها في ليكول، اللي هو نقولوا صاحب مؤسسه خاصه اللي هو دخل كان الفلوس هذه تفاعلت معنا ومشت على قلت لك حسب كل هدف كل فرد مشت للواحد، قصت الاثمان ناس معناها التكوين، اعطيني التكوين حسب البيزوان تاعنا حسب السوق. وتفاجأت كي دخلت في الليكور، تفاجأت المدرسة معناها كانت سابقة في نظرتها المستقبلية للواقع الاقتصادي. اليوم كلنا يعرفوا الاقتصاد التونسي في حاجة إلى فتح البحث على الأسواق خارجيه. المدرسه تفاجات اللي ثم دي زافريكان ناس يقروا بجديه بواحد وتحاول باش تحيط بهم في سبيل الاولى باش تدخل عمله صعبه لتونس، ثم اني باش بحثت على الاسواق هذه. تفاجات هل الكم هذه الافارقه واحنا والهياكل المهنيه اللي مش كان نحن البنوك وليزاسيرونس الكل اقتنعت بالجدوى هذه وندرسوا ان شاء الله ربي نجحنا. اليوم ثم قبيل معنا على الجامعه، والله نحكي لك قبيل كبير، ثم زاد رضا على الاساتذه وعلى الطرق البيداغوجيه المتبعه. احد الطرق باقي نعملوا فيها احنا في دراستنا وفي تقبلنا المعلومه. الاساتذه زاد خرجوا على المعمول اللي مش استاذ جامعي باش ما عندوش فكره على الاسواق ولا ما عندوش، هذوما ناس معناها يمارسوا في السوق، ناس يعطونا اللي نحن اللي محتاجينه في السوق هذا. سيسامي كخبراء ومهنيين انتم في الشأن الاقتصادي، اليوم الحكومه يلزمها الدعم الجامعات. طبيعة الحال اليوم الحكومة ورئيس الحكومة في زيارته لافريقيا وبحثوا على اسواق جديدة، هذه كما الجامعة الخاصة فقط بها عندها 3 سنين ولا 4 سنين وسعت وعملت بكل مجهوداتها باش على الأقل تساهم من جانبها في وجود حلول اقتصادية للاقتصاد المنهار اللي نقولوا عليه في تونس. اليوم الجامعة الخاصة هذه بتعاقدها مع الأفريقيا وتعاقدها مع جامعات عالمية هي تبحث عن الأسواق وهي تساهم من جانب بسيط في تصحيح الاقتصاد وفي الانتعاش.